نتاع الدرس اليوم مفهوم الناس لصيام رمضان. كيفاش كيفهموا الناس شهر رمضان؟ علاش كنقولوا الفهم؟ لأن الدين إلا ما عندكش الفهم الدين ما كدير والو. واضح؟ ولذلك عندي واحد الدرس سميته نعمة الفهم. هذا هو الإشكال اللي عندنا في الدين، ما كنفهموش الدين ديالنا. كاينين اللي كيبحثوا ولكن الفهم والو. إذا الدرس نهار إن شاء الله العنوان يقار مفهوم الناس لصيام رمضان. أي موك تفهمني وذان صيام رمضان، موك تفهمني اثنين كأمسرم، موك تفهم انت شهر رمضان الصيام إلى غير ذلك، تراويح إلى غير ذلك. Alors aujourd'hui, Inch'Allah, on va parler donc concernant la compréhension des gens musulmans concernant le Ramadan. Comment un musulman comprend le Ramadan, le jeûne de Ramadan. C'est ça le sujet, Inch'Allah, d'aujourd'hui. إلى من أدركت رمضان أذكرك بأصل الخلق وسبب الوجود. قال الله عز وجل: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. إذن الله عز وجل يخصها غنفكان شنين أول وقبل كل شيء مغتعامل غاك رمضان وغير رمضان. أولا من يعني غنش من دات القغذاء ما هي المهمة إيق الكون، وهو أنه قول الله عز وجل: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. أي إنسان يصنع حاجس إلا ويصنعت لسبب. قاع من زار مزاتكم التليفونات رمناظار القلم طاوريق كل شيء إلا ونيتي يصنعت إجن الهدف. فنشنين ونغي خلقن ونغي يصنعن ونغي جنق الكون إن نقاقيق شوم خرق شوم يجن السبب ويشت ما هو؟ وهو أنه أتعبد الله عز وجل. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Alors, ici on voit bien que Allah Azza wa Jal, on doit se rappeler nous autres d'abord, qu'est-ce qu'on fait sur ce bas monde? Qu'est-ce qu'on fait sur ce bas monde? Alors, si on regarde autour de soi, regardez autour de vous, vous allez trouver toutes les choses, elles ont une cause. Chaque chose qui a été fabriquée, il a un but et une cause. Alors, nous autres, dans ce bas monde, Allah Azza wa Jal nous a créés pourquoi? Il nous a créés, il le dit lui-même: je n'ai créé les humains que pour une seule raison, c'est pour l'adorer. Alors, ici sur ce bas monde, il n'y a pas, comme certains disent, un petit peu pour l'adoration et un petit peu pour la vie. Non. Toi, complètement ta vie, de ta naissance jusqu'à ta mort, c'est pour adorer Allah Azza wa Jal, car Allah Azza wa Jal le dit: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. إذن كنشوفوا هنايا أنه أولا باش نذكروا شنو كنديروا حنا في هذا الكون. فإلا شفتوا يعني لا دابا الآن فين جالسين غتشوفوا كل شي الحوايج اللي قدامكم إلا وعندها سبب، وأن الصانع صنعها لشي سبب ما. كل شيء اللي قدامكم ما كاينه شي حاجة في الدار ديالك لو أنك شفت هكذا الآن اللي غتجبر فين جالس انت الآن كل شيء اللي قدامك إلا وعنده سبب. ما كاينش شي حاجة قدامك في ديك البيت اللي جالس فيه شوف حتى تعيا ما غتجبر شي وحدة اللي ما عندها شي سبب. فلذلك إلا شفنا حنا ما هو السبب، شمن السبب اللي حنا في الكون؟ الله عز وجل كيقول: وما خلقت الجن والإنس إلا لغرض واحد وهو أن يعبدوا الله، أي أن يوحدوا الله عز وجل. هذا هو السبب. قال الإمام النووي رحمه الله: وهذا تصريح بأنهم خلقوا للعبادة. On voit bien ici que Nawawi dit, on comprend par ce verset-là qu'Allah Azza wa Jal a créé l'humanité pour une seule raison, c'est pour l'adorer. إذن ذنتي قال النووي رحمه الله الآية ثانيتي تبين أنه الله عز وجل خلقنا باش نعبد. وهذا النشير فهمتني
إيقان يعني شي حاجة يا ربي، شي حاجة يعدودو، شي حاجة يلعبودو، كل شيء نيز الشرك والعياذ بالله. إلا ما لا يفهم النص ولا تنسى نصيبك من الدنيا، ولكن نصيبك من الدنيا إذا خلق العبادة منا إيضا استرخذ مثل الماكلة كل شيء يتافق العبادة. فحق عليهم الاعتناء بما خلقوا له. Alors Nawawi ici nous dit, alors puisqu'Allah Azza wa Jal nous a créés pour l'adorer, alors il faut qu'on comprend que si Allah Azza wa Jal nous a créés pour l'adorer, alors on doit exécuter, faire ce qu'Allah Azza wa Jal veut de nous, parce qu'il nous a créés pour l'adorer. Et on doit faire ce travail. Un travail de l'adoration évidemment. إذا هنايا كيقول النووي وبما أن الله عز وجل خلقهم للعبادة فخصنا حنايا نقوموا بهذه المهمة اللي الله عز وجل خلقنا لها، وهي العبادة. نعم. والإعراض عن حظوظ الدنيا بالزهادة. Et ne pas trop s'accrocher ou donner l'importance à ce bas monde. Car ce bas monde n'a aucune importance. Vous voyez bien que avec le corona, certaines choses qui étaient vraiment une valeur, qui avaient une valeur, n'a plus de valeur. Ça a changé. Vous avez vu au départ, comme ça, c'est simplement un petit examen, une petite épreuve donc de corona. Même le papier toilette a une valeur à ce moment-là. Mais tout d'un coup, même ce bas monde n'a aucune valeur. Tout est arrêté, tout est bloqué. نعم. إذن نزار ذانيتي أنه يقراك إذن بما أن الله عز وجل خلقنا غد للعبادة، إذن يخصنا غنحضيق فن وانتشي الأهمية التام قرانت الدنيا يا سانيتي. مع الأسف الشديد هو المشكل أنه من غتافد الإنسان يتشتكى يصغيو يغفث ويقنض وهو بسبب الدنيا. ما راه نحن نزامرو خاق الوباء وانيتين كورونا أتفد العادة ديوذان يعني أصا خاسن راق الصحة نسن راق الحياة نسن راق الخدمة نسن وتنتفد يعني قنظان الحزن إلى غير ذلك. لكن في الحقيقة وهذا النبوبوش نحاش الإنسان سيحزن بما أن الله عز وجل جاك عزيز النعمة الطمقرنت ألا وهي الإسلام وهي الإيمان. أما الكافر أو واخا والذي يحزن والذي يخزى فقط الدنيا، لكن شك كأمسلم هل شك غاز خزاز الدنيا؟ هل شك رهم منك الدنيا؟ لا رهم منك مرمي غاز مسد مغاثيري ذيك الحالين جار نفاس الله عز وجل ذو رهم مقرر. إذن واخا كيتأصى شيء يعني المصائب الدنيا وتأصان شيء ممكن بلال أحد واضح؟ إذن هنا كنشوفوا أنه كيقول أنه الزهد في الدنيا ما تكونش الدنيا هو الأهم، ما تكونش الدنيا هي الأهم. فلذلك كتشوف الإنسان كمسلم يعني ما غيكونش هو في هذه الحياة اللي كيعيش دابا الآن، ولا سيما مع هذا المرض هذا يكون حزين وقنطان، وحتى كتسمع الناس أنهم كينتحروا وبل أنهم منهم اللي كيقتل ولادو. علاش؟ لأنه ما فهمش قضية هذه الدنيا هذا أنك انت هنايا يعني دايز وصافي دا هذا الموضوع هذا الامتحان يعني ما غتبقاش في هذه الأرض هذا. فلذلك ما كتعطيش الأهمية كبيرة للأرض أو لهذا الكون. علاش؟ لأنه الهم ديالك وهو بعد الموت. فمثلا الانسان الان بهذا الشيء ربما مشات له الخدمه، ربما كاينين اللي طلقوا، كاينين الدراري المدرسه والفلوس والتجاره حزنان. لو كان مسلم حقيقا انه ما غيأثرش عليه، نعم غيكون شويه حزين، غيكون عليه شي حاجه تعب، ولكن ما غيكونش لانه رزقه اللي غيكون راه مسجل. فهو الهم ديالو كيفاش مني غادي يموت، كيفاش غتكون الحالة ديالو بعد الموت، ماشي في هذه الدنيا هذه. فإن دار نفاذ لا محل إخلاد ومركب عبور إلى غير ذلك. فهنا خصنا نفهموا قضية الدين د العبادات.
علاش قلت العبادات؟ لأنه كما قلت مرارا وتكرارا أنه الناس كيظنوا أنه كيعبدوا الله عز وجل، بحال شفنا الآن مع التراويح. كتجبر الإنسان، وإن كان فيه فتاوى، ماشي ما فيه فتاوى بعض العلماء أو بعض طلبة العلم أنه يجوز الإنسان يصلي التراويح وراء التلفاز إلى غير ذلك، ماشي ما فيه شيء. لكن لو أنه الإنسان ما يعطيش القضية بهذا الشكل هذا، ويبدا الإنسان يعني يكون حزين، والتراويح كتجبر هذا الإنسان اللي كيكون حزين للتراويح ما كيصليش الفجر. أنه تراويح يعني شي حاجة بحال الحفلة، بحال العيد، كيتلاقاو نساء في المسجد إلى غير ذلك. نعم فيها واحد النوع من الحياة، ولكن الأصل في التراويح اللي غادي نهضروا معاه من بعد إن شاء الله، هو التراويح كيكون في الدار وكيكون الإنسان لحالو، هو ماشي فرض. فكتجبر الإنسان أنه كيخرج ويدير المظاهرات ويدابز ربما مع الدولة بسبب أنه بلع المساجد وأنه ما كانش التراويح، ثم يخرجوا الناس يخترعوا بعض الأمور اللي غيقولوا يصليوا وراء التلفاز. هذا كيكون عدم الفهم. ما كنهضرش على هذاك طلبة اللي هذاك اجتهد كمل الشغل ديالو مأجور إن شاء الله. كنهضر على الناس العامة اللي كيدابز وكيغضب، ماشي كيقول انا ما عارف الشيء، كيقول هيدا الشيء، كيقول الله اعلم ويشوف شنو لا كيدابز حتى هو ويفتي. واحد دار لي التليفون قال لي بغيت نسقسيك اسدوا المساجد، ودابا المساجد واش المساجد كيتسدوا المساجد، واش كتسقسي ولا كتفتي؟ ما جاوبتش عليه. علاش؟ لانه هو عنده هذاك منكر. غادي تشوفوا هنا هذا المنكر مثلا، هذا مثال ما نعرف واش كتشوفوا. انا درت هنا هادو الناس كيصليو ربما في افغانستان ولا في شي موقع من الجهات، هادو الناس راه كيصليو الان، ولكن كتشوفوا في الثلج. الا شفتيهم هكذا غتقول هادو الناس ما شاء الله، شوف الايمان والقوه وصلاه الجماعه في الثلج وفي الاخر. لكن كاينه واحد الحاجه اللي تما، الا شفتيها انه كتشوف ان هاد الناس فعلا كيصليو، فعلا الايمان ديالهم قوي، ولكن كيصليو بالعلم او بالجهل. كيصليو بالجهل، هادو كيصليو بالجهل. شوف الصبابط ديالهم فين هما، شوف فين حطوا الصبابط ديالهم، حطوا الصبابط ديالهم فين؟ في الارض، وكيصليو بالحفا. وهذا مخالف لشرع الله. كان عليهم انه ما يزولوش الصباط ديالهم، هاهما زولوا الصباط ديالهم تقربا الى الله، والله عز وجل امرهم غادي يصليو في النعال ديالهم ويخالفوا اليهود. اذا دانيتي قد سواسا ثانيتي مران زريو دانيت زرجان قول فرق جبولا ثنتين التصواصي قارك وانيتي فيجن الايمان ذا مقران إوذانا غينا غاسن الإيمان ذا مقران. لكن الحقيقة أنه الإيمان موجود، الخوف من الله عز وجل موجود، ولكن الإيمان يبناخ العلم ما يبناخ الجهل، يبناخ الجهل. لأنه مرض زارد الحالة نسن أنه كسني هاكو سنساسن تنقذمار وأذفر أصميض، ومع ذلك كسن ماغا لأنه غاسن بو العلم، بل أنه كسن يهاكو سنسن تقربا إلى الله، كسن يهاكو سن باش ربي يسرى جار. ونثنين قل حالة هي ثانيتي خالفا من يا زوزك سنابي أبي الناس نزجم قي هاكو سنكم واتقمشي يا موزاي، فما بالك نكسن فن قدفر. إذن كنقول المفهوم من الدين ما كيكونش على الهوى أو كيكون بالتقليد، الدين كيكون بالعلم. ما تعبد الله عز وجل إلا بالعلم، إلا باليقين. ما تصلي التراويح وراء التلفزيون إلا بالعلم، إلا باليقين. ماشي الإنسان بالعاطفة ويبدا يعبد الله عز وجل ويتقرب. ها هو هذه الصورة، الناس كيصليو في الجبل والثلج، ومع ذلك أنه هناك جهل. شوف الصبابط ديالهم زولوهم في الثلج، والله عز وجل كأمرهم يخليو الصبابط ديالهم، ومع ذلك زولوا الصبابط ديالهم تقربا إلى الله. Alors si on regarde cette photo là, on voit bien que
c'est une image qu'on peut dire, ça c'est des gens qui ont vraiment une foi. Prier dans ce temps-là, avec la neige comme ça, dans cette place-là, c'est vraiment avoir une grande foi. On peut dire oui, ils ont une grande foi. Pas pour prier comme ça, oui. Mais est-ce qu'ils prient à Allah Azza wa Jal, ils adorent Allah Azza wa Jal avec connaissance ou avec science? Ou alors avec ignorance? Avec ignorance. Regardez, à côté d'eux, ils ont enlevé leur soulier. Et il neige, il fait froid. Et pourtant, ils ont enlevé leur soulier. Pourquoi ils ont enlevé leur soulier? Pour s'approcher d'Allah. Pour adorer Allah Azza wa Jal. C'est-à-dire, quand il a enlevé ce soulier, il veut qu'Allah Azza wa Jal le récompense à cet effort qu'il a fait. Et pourtant, il fait le contraire de ce qu'Allah Azza wa Jal a voulu de lui. Allah Azza wa Jal a voulu de lui ne pas enlever tes souliers. Prie dans tes souliers, que ce soit froid, que ce soit n'importe où, tu dois laisser tes souliers. Voilà un exemple. Donc, comment on comprend notre religion? La même chose ici. La même chose ici, on voit bien qu'il pleut. Les rangs, les commerçants, ils ont tous enlevé leurs souliers. Le contraire de ce que le prophète sallallahu alayhi wa sallam leur a ordonné. Le prophète leur dit, priez dans vos souliers. Pas enlever les souliers. C'est pour ça, Cheikh Al-Uthaymin, il dit, celui qui enlève les souliers pour aller prier, pour la cause de prière, il a commis un péché. ذانيتي نفس التواصل زاردي وذانا تزجان قنزة قين فيلا قين الصفوف ربما التجار نحونا إلى غير ذلك ولكن خزا مكسن يعاكو سنسن كنزة قسمي ومع ذلك كسنتن يعني تقربا إلى الله. ويقال الشيخ العثيمين مرى الإنسان راح هذه الزج ثم يكسياكوسن من أجل الصلاة ماشيش نحاجة النغني داك نعفان نغوى الصدج حني الزجيت نقصحن خاصة الزجيت لا إكسيثن قيني ينس أنه حرام بزجت سيعاكوسن خذ وادر مفهوم العدد يوذا يقارك ما راك كسدي عاكوسن باش تزجد ترتكب المعصية. فكيفاش الإنسان هذه يتقدم غا الزجيت يتقدم المعصية. إذن هنا نفس الصورة الناس كيصليو وفي الشتاء ومع ذلك زولوا الصبابط ديالهم. كيقول الشيخ العثيمين اللي زول الصباط ديالو في الصلاة من أجل الصلاة هذا كيكون ارتكب معصية ما كيتقربش بالله بل خالف شرع الله. هذا هو المفهوم اللي بغينا نوصلو. إذن qu'est-ce qu'on veut savoir? On veut comprendre que l'adoration d'Allah Azza wa Jal, ça se fait avec connaissance, avec science, pas par imiter les gens ou par passion. Ça c'est haram. Imiter simplement les gens, ce n'est pas permis. Tu dois apprendre à adorer Allah Azza wa Jal, pas avec la science, avec ce qu'Allah Azza wa Jal a voulu de toi. Comment l'adorer? Ici, l'exemple d'enlever tes souliers, on va voir après dans le jeûne, etc. et tout ça. إذن ثاني تنتاف أنه باش تعبد الله عز وجل ماشي القضية تعبد الله عز وجل سمين تخصص شك ها سلهواينك لا خصك تعبد الله عز وجل ممكن خصنت. فذاني تيجي المثال أنه واني تيكسي عاكوسن باش غادي الزج ولا وقلفر ولا وقنزا يا الزوز يعبد الله عز وجل على حسب من يفهم نتا من يخص نتا ويزري شي من يخص الله عز وجل أو من إن الله عز وجل ويرمي شي من يخص الله عز وجل الزاكس الله عز وجل يخص الزاكس هذي الزج كي هاكوسن نس ماشي هذيك كسي هاكوسن الزج جيت قل أصل نس كي هاكوسن ماشي تكسدي هاك وتكسدي هاكوسن إلا للضرورة العكس أي ذاك سنرعفان أو تقوى في الدنيا تيزابيين أو أنه قصحن خاك باش تسجد الزاكسان تكستنيج الحالة النغني. أما تكسد بنية أنه باش الزرجة قاي هاكوسن يخسد توكسن باش الزرجة وهذا الجهل. إذن ذولني نازو نحاور أنه هذا عبد الله عز وجل سالعلم سمين يازو الله عز وجل أتزامزي الأمثلة ذاكم دوشي غادا سنت الأمثلة بزاف قيس الصيام الله يوذان عبد الله عز وجل على حسب التقليد تبعني وذان تزرنوها أو على حسب الهوى اسم داس النار عقرينس. إذا أنا بغينا فقط نبينو هاد الصورة واللي غادي نشوفو إن شاء الله بإذن الله في الدروس اللي غيجيو يوميا
أنه القضية خطيرة جدا، فالإنسان لا بد أنه يشوف كيفاش يعبد الله عز وجل، ما يتقرب الله عز وجل بشي عبادة حتى يكون عنده منو النص. ما عندك هو النص ما ديرهاش، ما ديرهاش. بحال دابا يجي الانتهاز يصلي وراء التلفاز في التراويح، عندك شي نص، عندك شي مفهوم، عندك شي حاجة لا قالوا العلماء، والعلماء راه كل واحد شنو غيقول. إذن بعد كثرة النعم وقلة الشكر، كثرة النعم وقلة الشكر. هنايا كنشوفوا أنه لنتفكر في فضل الله تبارك وتعالى، حيث قال: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. الله عز وجل كيقولنا إلا مشيتي تحسب النعم د الله عز وجل ما تقدرش. خذ نحن الآن قبل كورونا، قبل ما يجي الوباء نتاع كورونا، شكون فينا اللي ما كيتمناش قبل ما تجي كورونا كيفاش كانوا الناس عندهم المشاكل وكيديروا المظاهرات وكيغوتوا وحنا كذا والدول كذا والحكام دارونا كذا، يعني الناس غتطرطق مزيان. إذن ما كانوش مزيان قبل كورونا. تاخذ نفس الناس كنهضروا هنا على العموم، كنهضروا شي شخص ولا هاد الناس كلشي اللي كانوا كيقولوا قبل كورونا أننا مهلوكين ومظلومين ومقهورين ولا حرية ولا كذا ولا كذا ولا سبيطار ولا كذا، كيقول يا ربي هز غير هاد الوباء نرجعوا كيفاش كنا قبل، صافي والحمد لله. ديك الخرج اللي كنت كنخرج قبل وكندير التجارة ونهرب من هنا كلشي توقف. جاو العسكر وجاو البوليس وقال لك دخل للدار، كاين تيرجارة لا والو، اش غادي ناكل؟ موت. علاش؟ لأنه ما كنحمدوش الله عز وجل ونفكروا الآن الناس كتجبر دابا هاد الوباء. حضي راسك، راه ربما يجي أكثر من هادشي، يجي أكثر من هادشي. فالآن سقسي الناس واش تمنى ترجع قبل كورونا؟ بطبيعة الحال. بل أنه الناس اللي كانوا كيتشكوا من 2019 العام كرفص كيتمنى الآن أنه 2020 تولي 2019. وهذا حديث الرسول صلى الله عليه وسلم كيقول: من كل ما داز عليكم السنين إلا وكتكون أشد من اللي كانت قبل. ألوغ إذا تفزنتي أنه النعم بزاف ولكن الشكر لله عز وجل والو. فلذلك نشني غانغ المشكل ماشي غانغ بالحقيقة المشكل أقل قضية النعم، غانغ المشكل أقل الشكر الله عز وجل خل النعم غانغ. مثال زار مروخة سلوباء إجان كورونا، قبل ما تاس كورونا إلى ذني المشاكل ديال المجتمع نيوذان المساكين فقراء إلى غيره، إلى صغيون يوذان بل فغني وذان المظاهرات صغيون الحكام كذا وكذا، أنه جن الحياة مذلولة، جن الحياة وذاك من غانق التجار اللي مساكين والو، التجارة شي حاجة تقليل رسقس المجتمع اني راهي صغيون قبل كورونا من تعزو ذروخ من تمني من عزوروخ من تمنيه فقط توافع كورونا. فغاد هارق شي حاجة النفس هاد مساقا غاق العائلين هاد مساقا ربما الإنسان وايز ما دي زاخل ليه يماس ورا الطواينس تكسي فقط هاديك سي ربي غا الكورونا أقاي بخير سبحان الله. بل أنه تفد الإنسان روخ يقارك قطعي شغل جنينات جبت كرفس ولا سيما من بيقام حقناك من بيقام الدول الإسلامية خدام قاقاسم ماشي الدول الإسلامية أمريكا تقن فيه لا روخ هذا زمين غشن أمريكا ما تتبع الرخبة ما تتبع ماشي الرخبة أمريكا روخ الملايين وارو فين من غشن أمريكا
هزرمي تجيني فقط نهار 24 3000 يقموسن 24 ساعة 3000 وظن رخوها 50,000 ظني ذا سنين أنا ربكم الأعلى 50,000 كل شيء إني روخا إلى ما غارقان قاذني المشكل يا ربي أندور غير فقط أندور مكرين جاي ظنات نغذي فريض الناط إيوا لا تجدني ولا تحمي ربي هات نغني روخا هاكش كذا دار تحذو زمات التجارة زمات كل شيء بالتيارات بدن التجارات بالديودان بدن روخا دور غاثن عاشيني غاسني رسنوفان دبني غاسني يراو كان شفان ألو إذن الإنسان المشكل أنه وانفهمش الحياة الدنيا ثانيتي أمكن الله عز وجل قمر رحمة تحسب من النعم إذاكم يوشا غابي أو ثم ما تحسب برا خروخ روح من راح نحسب روح حتى في الإنسان روخا غاس من غايش شريتك شي حاجة من التجارة ولكن ما نني تنقص صغيو انت غاس زاد ساج جاينس ويوفي من غيش جاينس ويوفي من غيش فلذلك نقرر أنه انتبه الإنسان إيمانيا. Alors je disais simplement que les bienfaits de Allah Azza wa Jal, on ne peut pas les compter. C'est pour ça Allah Azza wa Jal, il nous dit si vous allez compter les bienfaits qu'Allah Azza wa Jal vous donne, vous ne pouvez pas les compter. Beaucoup de bienfaits. Mais où est-ce qu'il est le remerciement de Allah Azza wa Jal, qu'on doit remercier Allah Azza wa Jal sur les bienfaits qu'Allah Azza wa Jal nous donne. Beaucoup de gens maintenant peut-être, avant donc d'expliquer, disent ben quelle vie que j'ai rien, je crève de faim, j'ai pas de travail, j'ai des problèmes avec ma femme, avec mes enfants, et se plaint. Mais si on regarde la situation des gens avant l'épidémie de Corona, les gens aussi se plaignaient. Tu vas trouver beaucoup de gens, une majorité, 99%, ils se plaignent. Le riche ou le pauvre, n'importe qui. Mais maintenant, ils demandent simplement de revenir avant le Corona. Avant Corona, simplement. Subhanallah. Avant Corona, on avait des problèmes, on se plaint, on est triste, on pleure, on fait des manifestations, on est contre les gouverneurs parce que... Et maintenant, tout le monde à la maison, tout est arrêté, le commerce, l'économie, le contact avec la famille, tout ça. Maintenant, on demande simplement, oh Allah, simplement, reviens un peu comme on était avant Corona. Et pourtant, maintenant, on est encore dans les bienfaits d'Allah Azza wa Jal, parce que ça peut arriver encore plus que ça. Et quand on dit, par exemple, certaines personnes disent, les gouverneurs musulmans, etc., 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 le mal, il est partout. Le mal, il est partout. L'Europe, elle a ses problèmes aussi. L'Amérique, il a ses problèmes. Il y a des gens maintenant, en Amérique, des centaines et des centaines de milliers, ils n'ont pas à manger. Sans compter les morts qu'il y a. Rien qu'aujourd'hui, il y a 3 000 morts. 3 000 morts. Il est arrivé à 50 000. C'est Trump qui l'avait dit. Nous autres, nous sommes un pays fort, on a la technologie. Le corona, c'est pour les petits pays pauvres. Il est en tête. Rien de réaliser, de comprendre la situation de Trump quand il parle le premier jour, quand on entend de Corona, il sort, il rigole, il dit Corona. Non, on a nos médecins, nous on est fort, technologique, etc., etc. Il est en tête. 50 000 morts. Il dépasse l'Espagne, il dépasse l'Italie. C'est comme Pharaon. Ana rabbukum al-a'la. Je suis votre Seigneur. Où est-ce qu'il aime? L'Amérique peut aider quelqu'un, un pays. Regardez l'Europe qui était fort. Chacun pour soi. Alors on avait la main dans la main, etc. L'Europe, l'Union européenne, etc. C'était pourquoi? Argent. Rien. وأجل تلك النعم وأعظمها نعمة الإسلام. Maintenant, le bienfait qu'on a, toi qui es à la maison, que tu as perdu ton travail, que tu as des problèmes à la maison, que tu n'as pas pour payer le loyer, etc., etc., etc. Beaucoup de bienfaits sont partis. Tu avais déjà des problèmes avec Corona, mais avec Corona, c'était encore aggravé la situation. Mais tu oublies une ni'ma. Imagine qu'Allah Azza wa Jal te donne tout ce que tu veux, de richesse, d'argent, le travail,
etc., mais tu deviens mécréant. Imagine. Imagine qu'Allah te donne ce bas monde, mais que tu deviens mécréant. Tu vas dire non. Ben alors ce bienfait de l'iman, de l'islam, de l'adoration de Créateur, déjà un bienfait d'accepter ce qu'Allah Azzawajal te donne, puisqu'il t'a donné simplement quelque chose d'immense qu'il t'a pas fait mécréant. إذن هنايا كنشوفوا أنه من النعم اللي نعم عليها الله عز وجل، من النعم هي الإسلام. الإسلام، فلذلك النعمة الكبيرة كل شيء من النعم، من الصحة والمال والأولاد وغير ذلك، الإيمان، الإسلام. فكر انت الآن لا قدر الله عز وجل وعطاك الاموال ووزع عليك الكورونا وصبحتي خدام ووليتي باترون وبالفلوس وما عندكش المشاكل نتاع الفلوس ولا كذا وعايش، ولكن وليتي كافر مرتد تسب الله وتسب الرسول. فكر انت غير هادي، الله يحفظك. فهنا مني غتكون في الدار ديالك وعندك المشاكل وعندك بلا ما تشوف الصحة ديالك والمرض والعين وكذا والخصام والزوجة والأولاد والخدمة والكرا وكذا، واش باقي كتقول أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله؟ إيه نعم. واش باقي كتتمنى الله عز وجل يدخلك الجنة؟ نعم. واش باقي كتركع الله عز وجل؟ كاين شي نعمة أكثر من هذا الشيء؟ كاين شي نعمة أكثر من أنك مسلم توحد الله وماشي كافر اللي غينتهي به الأمر والعياذ بالله إلى جهنم خالدين فيها أبدا؟ بغيت انت هذيك؟ فاحمد الله عز وجل على الإيمان، على الإسلام. إذن دانيتين الناس النعم من غيوش الله عز وجل، النعمة ثمقرن تقع كيما انايا من تاعنا، وهي نعمة الإسلام، نعمة الإسلام. ولكن شنو الإسلام وانيتي يعني وان تقاسشي يعني تزيوزينس كأنه واسط زي الوالدين وصافي. فلذلك وغاسبون قيمة تمقرنت امشي جنتي واصين عاشين العدد نطن عاشين بابا سيموتي جاس الملاير واسنيتي شهور قيمة عاشيني، لكن بابا سلاسيوش القيمة بابا سقي سفرة. هكذلك الدين، فالدين خصها غيتيريشيس المفهوم تنعاشين تواسط. الدين خصها كيريس المفهوم أينك يشاك الله عز وجل زي النعمة يشاك. فما لا يسد الإنسان يقنض رخا زي الحالة من دي تعيش في العادات رخا من بالتالي زار مرخا يوتيوب وثنيك يجمع الصدقات فعلا، ماشي عندنا هو ذنيش الأزمة، لكن الأزمة ثني موجودة قديما وغتيري رخا وتيري جاك عهدنا الرسول صلى الله عليه وسلم إذا نوارو فين من غش نيري مرق وغاسم بودوا إلى غير ذلك. بل مرة رحمة القصة من أيوب عليه الصلاة والسلام. أيوب عليه الصلاة والسلام يعني يا ربي قيعبدش لأنه غاسا قرا بزاف، لا ماشي هو قرا. فلذلك يكتس الله عز وجل قرا كل شيء، ولكن عاد يعبد ربي عاد قد النعمة الإيمان. نعم. فذا تبرمي غير راح الإنسان أنه يزرق في نفس أنه مظلوم مقهور وأنه حزين وأنه ما يكساك الله عز وجل يشاف كل شيء من تاع الزدر اختي غتخدم يكسا كورونا صبحت باترون غاك تنعاشين غاك الطوموبيلات غاك الطيارات غاك كل شيء، ولكن ثني الطيارات ثني تنعاشني وتقضى ربي ويجيش أمكن ترامب. ما النعمة غاك دانيتي، لأنه النعمة أن الطيارات أن زينة أن النعمة أن والو نريام هو تمسز طاح غا جيت نغني أو زاك سكسيد والو طاح غا وشار الشريك الشاول ثم غتبدل بين يدي الخالق إما النار وإما الجنة. ماني جا المفهوم النغم شي مرمي غاتا تحت كيتا دا ثم تخزال غاك المشكل وغاك مزيان تختصر الكرا وغاك مزيان تختصر الكاز وفي من غاش النهار إلى غير ذلك، ولكن يأذن الظهر كذا الزج
باك حظات قدروضو وهذو في خلي زمان وغاك تجي لقيت تايمون راه تزجر سجدد ثاني تمجي غاسن شحال غاسن القيمة ولكن واسن السنشاء ربما الانسان تجزات عن الجميل يا ربي تزجر ولكن وجدتو شي والو امو كذا سينا ونينا كيجنتي راه غاسر بعين بزاف واش صاب بها كرا ايوا شي حاجه يتوبي بدا يتزجر انت بدا يتزجر موسى سجن تغاطو راه مانين في وش عاود تموت يشتنغني عاود تموت نغني اش نتغاط عاود الناس قمم يا خمس زجر جنان ركاس يعني من ما يزرج انت قد تود المشاكل عبد ربي سيناس او التنعاجين هذا حظ الزجر فلذلك نقارنتي المشكل غانا وهو نتكشي الحسابات امكن الله عز وجل قال نعم ربي وزمات نتحسبهم قال شكما راه غاك المشكل شيك يجي خزان روح هاك المشكل طبعا الحال اقسم بالله العلي العظيم قاد نمي غير المشكل كتا زيك برا ما تزاد والسند شيك غاك المشكل نعم شيك غاك اكيد والسند وزارت ماشي انه اختيني ودان لا شيك زارت يوميا ذني ودان كتا زيك ومع ذلك صغير كيما راكي شاب يا مني طف شكروخ قام قيدو دري اتبدرز المشكل غاك انه غاك ورخذ مذن في مزي غاك تصدر او حار قد تصدقي ودان تنفذاكي ودان كذاك الصباح غاك المشاكل اشي الدراب باك جنت مغاص كي جوي نين سوريا ها كي قيدوني عمان سوا ما ندوب الجاع ني الماكله لا يديك لا خليك ياسر تحضير لا يا ربي قايم مليح دانتي ايوا ما يتجا الشوك ها ما جا الاطمئنان وور علينا واجب الشكر بالقول والفعل وأعظم أنواع الشكر طاعة الله لنا أنه الله عز وجل يشارع النعم منزي غتشكر الشكر منزي الشكر ماشي بالحمد لله الحمد لله قاد صور ذورينك الحمد لله لكن الشكر لا الشكر خساري العمل وقاشي سوار ايوا شكرا يا ربي شكرا الله ايوا نشكر ربي لا الشكر تيرس العمل ويشكر ربي النعمان الناس يوم زي غتشكر كا غتقلش نحاش يا ربي هو اللي غنفهم انه اما راه واشكر شي الله عز وجل خمين غاك اكتك صابي ها فلذلك قال العلماء ان الشكر قيد ما عندك وصيد ما غاب الشكر قيد ما عندك وصيد ما غاب عنك مرمي غتشكر الله عز وجل النعمة اللي ذاك يوشا ربي شديت غاك تقيم ما غتشكر ربي وماشي انه غاك تقيم النعمة ني التاسي شتنظني ممكن الله عز وجل ما راه تشكر ذا يهدانو فما راه في النعمة اللي تراحا كي راه تشكرش يا ربي. Alors on dit pour remercier Allah Azza wa Jal, le remerciement d'Allah Azza wa Jal sur les biens qu'il nous a donnés, ça se dit pas avec la langue. Ah, comme on dit Alhamdulillah, louange Allah. Ça se dit avec la bouche, avec ton cœur, d'accord. Mais dire, on doit remercier Allah Azza wa Jal, le remerciement d'Allah Azza wa Jal, ça doit se faire avec des actions. Actions. Tu dois faire des actions dans l'obéissance d'Allah Azza wa Jal. Si tu ne remercies pas Allah Azza wa Jal avec des bonnes actions, tu auras des problèmes. C'est ce qu'on a maintenant. Parce que si nous autres on dit, oh, Allah Azza wa Jal nous a enlevé un bien qu'on avait auparavant, à prier à la mosquée, le tarawih à la mosquée, mais on peut sortir, se promener, voir la famille, aller travailler. Mais tu n'avais pas remercié Allah Azza wa Jal. Voilà le problème. Il n'y a pas de hajj. Il n'y a pas de tarawih. Pourquoi? Parce qu'on n'a pas remercié Allah Azza wa Jal sur ces actions-là. C'est pour ça les ulama ils disent remercie Allah Azza wa Jal qui attache le bienfait qu'Allah Azza wa Jal t'a donné. Il ne peut pas partir ce bien. Et en plus, Allah Azza wa Jal, quand tu le remercies sur un bien, il te donne un autre bien. Une fois que tu vois que les biens qu'il t'a donné Allah Azza wa Jal, c'est parti, tu l'as plus, c'est qu'il y a un problème. Donc, ton adoration de remerciement d'Allah Azza wa Jal sur les biens qu'il t'avait donnés.
إذن هنايا كنقولوا أنه الشكر ما كيكونش باللسان. إيوا نحمده ونشكره، نحمده نعم تكون عندك في قلبك وتنطق بها. أما الشكر كيقول العلماء الشكر خصو يكون عمليا، دير العمل، دير شي حاجة، ماشي نحمده ونشكره. فلذلك يقول العلماء أن الشكر وهو قيد ما عندك. إلا عطاك الله عز وجل شي نعمة وعجبتك، إلا بغيتي ديك النعمة تبقى لك، وهو شكر الله عز وجل. ما معنى شكر الله عز وجل؟ أي قم بشي عمل في طاعة الله عز وجل اللي كنت ما كديروش أو كنت تدير تزيد فيه، وهكذا. علاش؟ لأنه إلا زدتي في الطاعة ديك النعمة الله عز وجل ما يزولها لكش، بل غادي يزيد لك نعمة أخرى. فمني كتشوف أنه النعمة مشات لك كيكون تما واحد المشكل نتاع الشكر. نعم، أو كيكون الامتحان، لكن هنا كنهضروا قضية نتاع الشكر. من نعم الله تبارك وتعالى عليك مد في عمرك وجعلك تدرك هذا الشهر العظيم، فكم غيب الموت من صاحب ووارى الثراء من حبيب، فإن طول العمر والبقاء على قيد الحياة فرصة للتزود من الطاعات والتقرب إلى الله عز وجل بالعمل الصالح. من بين النعم اللي نعم علينا الله عز وجل وهو أننا حي، باقي حي، واضح؟ وأدركت رمضان. غتقول نعم أدركت رمضان ولكن ما غنصليش التراويح في المسجد. كاينين الناس اللي ماتوا ما يصلي التراويح لا في المسجد ولا في الدار، وما غيصوموش، مشى انتهى الأمر ديالو، الكناش تسد. أما أنت نعم عليك الله عز وجل بالحياة وأدركت رمضان 2020 وغتصوموا بإذن الله وغتصلي قيام الليل في الدار ديالك، ماشي وراء التلفزيون، باش ما ديرش عاود شي غلط اخر. عيب، وعندكم تنوضوا تصلي وراء التلفزيون، عندك ولو بغيتي تقرب به الله عز وجل، هذا امر فيه شكوك فيه. ان عشان نوض نصلي وراء التلفزيون ما نعرف واش الانسان راه تما ولا ماشي تما. وكيزيدوا هادوك المساجد اللي كيدوزوا التراويح من المسجد، ما تدوز ليه التراويح المسجد. بغيتي تدوز التراويح من المسجد ما تدوز ليش هذاك الصوره اللي كيصلي، راه كاينين الناس غيتبعوك. هادوك المساجد اتقوا الله. بغيتي تصلي كإمام، قال لك إمام غادي يصلي في المسجد وغيصليو معاه جوج ثلاثة، مزيان واخا درت، ولكن ما تدوزليش الصورة. غتنوض شي مرا مسكينة تبدا تقابلك تما في التلفزيون، تفتح التلفزيون وتبقى بالسجود ديالك، ما تظهرش الصورة ديالك الإمام ولا المأمومين، ظهر فقط نسمعوا الصوت نتاع القراءة. فلذلك هنايا كتجبر أن الله عز وجل نعم عليك بنعمة اللي ما هياش نعمة تاع اللي ماتوا. هادوك اللي ماتوا غيصليو التراويح في الدار ديالهم، غيصوموا، لا مشات صافي الكناش تسد. اما انت نعم الله عز وجل وباقي ادركت رمضان. غادي نشوفوا الادراك نتاع رمضان من النعم الله عز وجل. اذا ذنيتي انه من النعم اذا كيوش الله عز وجل يوش الله عز وجل كني وقيت سنة نشي السوارن انه على قنغنده ونحافظ رمضان 2020 فعلا نحافظ 2020 يكرم ما نغاب بالنعمة يا ثانيتي أنه أنظم رمضان 2020 فعلا. ربما واصل تزيد شي التراويح كيز مزيداوين، ولكن تزمض وما راه خصها تزاد قيام الليل كذا دازو تجي غاشي كسنا عباد الله. قال قيام الليل واس رمضان صبر رمضان، الا قيام الليل رمضان غاسيج الحلاوه النس انه اذا تنجمع تنساق انا قويه ينوذن وهذا نجي نغني قال قيام الليل وقيت كذا دازين. فما راه زرشك النعمه يا زانيتي انه ذني غير مدوكارين ولا سيما سكورونا روخا موثن قايت نقي مضران اتمنى ندور نروخا الزمن وادني التراويح او غير الزمن لله عز وجل دانو نجمع نصيام.
اما شك عاد تداد، ما راه عاد تداد ويوفقيش الله عز وجل تزمض، فاعلم ان الله عز وجل يتخسيش، الله عز وجل يتحباش ما لانه يعني ياك يجي النعمه، يجي النعمه نص صيام رمضان 2020، لانه ديال يجي الوقت وخا تزمض شي العام يدي تقان والسن ما تزمض ما تزمض شي. اذا تغدانا من الفرصه قيثا قد يجي النعمه تمقرنت من بعد نغزا النعمه يا الانسان غيزم يجي العام زياده خوني كيموسن هاكا حاضر الصيام هذه النعمه تمقرض وتضيعش عدم الشكر الله عز وجل، والشكر الله عز وجل نكس العمل وغا تقعد العمل مكذا غني هاكوسن هاكا تقلش العمل زي ما زلنا وعوا اي عمل ثقت او تخاص النص اكيد. شوفي العلماء مخاوض نظني كل جماني جبل بعد سيدي وهو النص وهو الدليل. لذلك غاكت كذا حد قدعاوش النعمة حد زرج دواني وشوش قف نغواني التلفزيون. فلذلك قاسني صحاب ان انتم زيداونا اتقى الله عز وجل. بعض انتم زيداوين انك تنستعد التراويح مرة استعديتي تصنتني وذان القرآن ما كاين مشكل، ولكن تستعدي تصوات وش السند قادني وذان قانا نزر جواني التلفزيون يا مرة استعديتش تصواتني ثكاث مغاثني او ذوا قازني يتاق الركوع عواني وشقوفني التلفزيون اشك مسؤول خمانيني وتسعد بو تصوات سيدي تسعد نغد التراويح القرآن كلام الله نيغ نصبح دروخ هذا كيف مغارين انك قانو فاجن الشعار قال القرآن قانو فاجن الشعار قال القرآن الشعار نمر قاسم قتقي سورة البقرة اتازم القرآن اتفدني جو شوافي جو شعور خدني وني قيت كوامان سويثن صافي كورونا ذراع زمان نوض يعني يازم سورة البقرة هذه يازوخ الزبر قال القرآن قال كلام الله ماشي غادي يخزى الكلام ناب بإذن كي سورة البقرة وما أدراك ما سورة البقرة، لا سورة البقرة منين غاب بإذن ماشي عاوني وغازمين فقط الشعار الزبر يقيوضان الشعار نتم غاثيرة ثقايوضان ورا الشيخوت يخدمش الشيطانيتي وني نازوش كلام الله إذن كي سورتني من غاسكسن وني ما غايقولني وني زقنفا وني هذا الشعار يزقنفا الزبرني قيوضان دني روح عاود نفس الشيء نصنف التراويح ولكن يخصها خزاق بنادم قد التلفزيون يدق الركوع يدق السجود باش تدق لا سيدي صنف غير كلام الله حاول تفهم غير كلام الله مرمي غيبدا يدق الترتيل القراني قارئ القران وصنف واحد يجي ان شاء الله الركوعين ولا السجودين مرمي خصها تدق الركوع السجود هكا غتقرنيت جاري الضابي برا باش تبعقشك كي شقفني غنغدا نيتير واخا فالقراصني مزيداونا اتقى الله عز وجل هو تقمشي وذانك الحراج وهذا النبوذ زاد جداواني التلفزيون خذ ولد الاقوال اني كيجتهد الامام مالك وغاجبو العلاقه الحاله من دين تعيش روخا قرا كي غادني غازاني غادني شنا الرواق ولكن ولكن شكاقش قشاق نشاق يقرغاب زاد جداواني التنينات والسين غد كاسيتي كيدني تصوات الفيديو يتزرج انتقاد وسامين كيجي تعيا وعاود التراويح السنه غا صاحبي منا غاك مارا تقيم تواسما واذكي والو يجنتي كيتبع التلفزيون يساق التلفزيون يقيد غا القبله نيشان قاش ورث التلفزيون غا كيجي غا القبله غيخسر خدنا دي بواحد القبله وربما ذا يسمح قاع القبله غادي تيج التلفزيون تاد القبله ما راه التلفزيون بلاصما يماس دي غا اواني القبله قطغاميه التلفزيون سيارة غا ساعر صافي ما كانوش ما جا قط ليها التلفزيون هذا راه شقو في الناس بدات زادجه جات قيم درني تخزات غير القران تقاد القران تسابح الرجا وراه زادجني كذا وارن الحاسوب نيت التلفزيون. Alors je disais simplement pour remercier Allah Azza wa Jal, donc parmi les ni'am qu'Allah Azza wa Jal t'a donné, c'est tu es encore vivant. Tu es encore vivante, c'est-à-dire qu'il t'a attrapé de jeûner un ramadan en plus. Car il y a certaines personnes qui sont mortes, peut-être tu les connais, de tes amis, ta famille, qui sont plus là, qui sont morts avec Corona ou sans Corona. Ceux-là, ils ne peuvent plus jeûner aujourd'hui. Ils ne peuvent pas jeûner le 2020. Mais toi, Allah Azza wa Jal, il t'a donné encore de jeûner un ramadan en plus sur ceux-là qui sont morts.
Ça, c'est un bienfait. Alors, quand tu regardes maintenant, tu vas dire, ah ouais, mais les mosquées, le tarawih. Oublie les mosquées, oublie le tarawih. Oublie que toi, tu es encore vivant. Et la base de ce ramadan, c'est de t'apprendre à craindre Allah Azza wa Jal. Taqwa. Kutiba alaykum siyama kama kutiba ala alladhina min qablikum. Pourquoi? La'allakum tattaqun. Pour apprendre la crainte de Allah Azza wa Jal. Tu es vivant. Remercie Allah Azza wa Jal puisque tu vas jeûner le ramadan. Apprendre à craindre Allah Azza wa Jal. Comment on apprend à craindre Allah Azza wa Jal? Car tu ne manges pas, tu es chez toi, même si tu as faim, tu as soif, tu ne manges pas. Et tu es tout seul dans la pièce. Et pourtant la nourriture est devant toi. Ou tu as soif, ou tu ne le prends pas. De la crainte d'Allah Azza wa Jal. Et qu'il n'y a personne. Le ramadan, ce n'est pas le tarawih. Les gens, ils ont fait, le ramadan, c'est le tarawih. C'est le soir quand on se regroupe après Salat al-Isha, les femmes, les hommes, pour faire ce carnaval. Parce que quand tu regardes les gens du Tarawih, c'est vraiment un carnaval. Des femmes maquillées, le parfum, donc des tas. Mais qu'est-ce que... Le Tarawih, ce n'est pas la base de Ramadan. La base de Ramadan, c'est de faire des bonnes actions. Pas ce genre de la foire qu'on fait pendant le soir. Tu peux faire le Tarawih chez toi à la maison. La base de Tarawih, c'est à la maison. La base de Tarawih, ce n'est pas dans la mosquée. Car c'est Qiyam al-Layl. Alors ne commence pas à faire des bêtises en allant prier derrière une télévision. C'est pour ça qu'on dit à ces mosquées qui craignent Allah Azza wa Jal d'arrêter de transmettre en direct la prière de Tarawih de la maison. Ils disent non, on va faire un imam, on va faire deux derrière, et on va... Ne le faites pas. Vous allez induire les gens en erreur. Des gens chez eux à la maison, ils ont entendu des phrases, des paroles, je ne sais pas d'où ça sort, c'est de din d'Allal ou des gens de la religion de... Il va se lever, il va se mettre sur la télévision, même la télévision n'est pas dans la direction. Par exemple, c'est là une grande télévision, là, est-ce qu'il va bouger l'armoire complètement? Non, il va se diriger. Ou alors il le regarde à côté, là. Là, Allah. Tarawih, ce n'est pas une obligation. Si tu restes chez toi, tu as prié l'Isha, qui est obligatoire, et qui t'a fait une bonne action, je ne sais pas, tu lis le Coran, tu pries toi-même, tu fais Qiyam al-Layl, tu répètes le même surat, tu pries 4 rak'at, 5 rak'at, 6 rak'at. C'est mieux que celui qui se levait, tu es en train de suivre une télévision. عن عبد الرحمن بن أبي بكرة عن أبيه أن رجلا قال يا رسول الله أي الناس خير؟ قال من طال عمره وحسن عمله. قال فأي الناس شر؟ قال من طال عمره وساء عمله. والحديث صححه الشيخ الألباني في سنن الترمذي. Voilà un sujet où c'est un point qu'un homme a posé la question au prophète sallallahu alayhi wa sallam, au prophète, parmi les gens, qui parmi les gens il soit le meilleur, le bon parmi les gens? Le bon parmi les gens, c'est celui qu'Allah Azza wa Jalla a prolongé dans sa vie, dans l'obéissance de Allah Azza wa Jalla. Ça c'est le meilleur. Allah Azza wa Jalla il a donné une longue vie, 90, 80, 100, mais dans l'adoration d'Allah. Ça c'est le meilleur. Et l'homme dit, et le mauvais, c'est lequel le mauvais? Il dit celui qu'Allah Azza wa Jalla a prolongé dans sa vie, mais dans la désobéissance d'Allah Azza wa Jalla. Ça c'est le plus mauvais. إذا انت في ذنية الحديث قال أنه جواجز استقصى الرسول صلى الله عليه وسلم الناس يا رسول الله من عنا بنادم سبحان قاع بنادم سبحان قاع الناس بنادم سبحان وني غاتا في الله عز وجل يطولاس قير عمر ولكن من دي لطاعة الله يطولاس قير عمر ولكن أقص خبري إنك وذني حد حسن زوانيتي المخير الناس من ونزاك سنا عفان زكي وذنقع
الناس عفانسن ونذا سيطولنا بقي العمر قي المعاصي، لأنه والعياذ بالله يعني طولق العمر المعاصي بشحال ما يطولق العمر تثلق جهنم والعياذ بالله، مش حال ما يطولق العمر وش قي الطاعات ترزق الجنة. إذا يطولان غاب بقي العمر نحط خارندان إيوا خصها نغتان يقارك في طاعة الله. فلذلك من ميقاني وذان أخي طولا بقي العمار من تقاف هذا طولا بقى اثنين وذان من تخساتيني طولا ميوها هذا الزرقوها لا أخي طولا بقي عمار قي الطاعنس. أما أخي طولا بقي عمار لا من غزك سقا ما رواز جي قي الطاعن ربي واضح. إذن هذا انتبه الإنسان أنه المخير مرمي غاساف الله عز وجل طوله قي العمر خزال عمل حتى شمك تقرب عادي وذن قال شقا يصحثينو قا 80 سنة قا يصحثينو ما غا تتغزيت تتغسات مليح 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 ايوا زيد ايوا مليح قدن قايدا عاد روخ طعيا تشمع عاد روخ طعيا غدامة عاد روخ تزرق ازيد نوني ايوا لا ماشي الدنيا ماشي اي طولك ربي العمر قي الطاعة انه مش حار ماذا انه ذكي السنين تبع تزير حوايج جنيني خاوي الدنيا يا ثاني طاعة غطى عن الله عز وجل. واعفن سنين الناس منون واني غاسيتو الله عز وجل قير عمر ولكن قي معصية ربي واضح. اذن هنايا عندنا انه الحديث كيقول انه هو رجل سقسى مسأل الرسول صلى الله عليه وسلم قال له يا رسول الله شكون هو يعني المخيرين في الانسان؟ قال له المخير اللي طول الله عز وجل في العمر ولكن في طاعة الله. قال له وشكون اللي هو اللي خايب فيهم كاع اللي ماشي مزيان فيهم؟ قال له اللي طول الله عز وجل في العمر ولكن في معصية الله. فإذن إذا طول لك الله عز وجل العمر وأدركت رمضان 2020 فهذه من النعم، لكن تكون في طاعة الله. فلذلك اللي كيقول الناس كيقول لك الله يطول لك في العمر، قل له هذا الدعاء ما يكفيش، الله يطولك العمر في طاعة الله. أما الله يطولك العمر شنو؟ يطول لي العمر ربما نخرج من الطريق والعياذ بالله. قريب إن شاء الله غادي نفتحوا المجال الأسئلة بإذن الله. الحديث الآخر اللي غادي نشوفه هنايا عن طلحة بن عبيد الله رضي الله عنهما أن رجلين من بني قدم على رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان إسلامهما جميعا، فكان أحدهما أشد اجتهادا من الآخر فغزا المجتهد منهما فاستشهد، ثم مكث الآخر بعده سنة ثم توفي. قال طلحة فرأيت في المنام بين أنا عند باب الجنة إذا أنا بهما خارج من الجنة فأذن للذي توفي الآخر منهما ثم خرج فأذن للذي استشهد ثم رجع إلي فقال ارجع فإنك لم يئن لك بعد. فأصبح طلحة يحدث به الناس فعجبوا لذلك فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم وحدثوه الحديث. الحديث هنا غادي يبين لنا نعمة الله عز وجل إلى طولك في العمر، أنه هادو جوج الأصدقاء ولا جوج الأخوة جاءوا عند الرسول صلى الله عليه وسلم وسلموا نهار واحد، يعني دخلوا في الإسلام جاءوا عند الرسول صلى الله عليه وسلم وسلموا بجوج، جاءوا من جوج من واحد المدينة، إذن دخلوا في الإسلام في نهار واحد وفي الساعة واحدة. لكن بعد الإسلام ديالهم أنه واحد فيهم كان مجتهد في الطاعات، يعني كيدير الطاعات والنوافل، بل وكان يجاهد في سبيل الله حتى مات شهيدا. واحد من هادو مات شهيدا في المعركة. أما الثاني كان كيقوم بالواجبات، يعني ما كيديرش النوافل وديك الصدقات ولا الجهاد، شي حاجة قل من هذاك. هذاك اللي كان كيدير العبادات شوية قليل من الآخر عاش عام، مات الصديق ديالو مات شهيدا وبقى هو حي عام ثم مات. راوي الحديث طلحة بن عبيد الله كيقول أنه شاف هاد جوج الرجال في المنام، شافهم أنه قدام الباب نتاع الجنة، فتحت باب الجنة والملك عيط على هذاك اللي مات الاخراني، ماشي اللي مات الاول،
الشاهد. دخل سد الباب، ثم فتحت الباب وجاء وعيط لهذاك اللي مات شاهد، عاد دخل الجنة ثاني. ثم أغلقت الباب، ثم عاود شي حاجة فتحت الباب، قال له أنت باقي ماشي الدور ديالك، ماشي الوقت ديالك، رجع. قال تفاق من الناس، بدا كيحدث الناس وتعجبوا من القضية، حتى وصلت الرسول صلى الله عليه وسلم أشوفوا شنو غادي يوقع معاه. Alors ici on a une histoire qui dit deux hommes sont venus d'une ville, tous les deux amis ou des frères. Ils sont venus chez le prophète sallallahu alayhi wa sallam, ils sont rentrés dans l'islam. Alors quand ils sont rentrés dans l'islam le même jour, simplement les deux personnes ici, il y avait parmi eux qui étaient vraiment, il fait beaucoup d'efforts pour l'adoration, le surrogatoire, il fait même le djihad fi sabilillah, jusqu'il est mort martyr. C'est-à-dire un fait plus d'actions que l'autre. Celui qui fait le moins d'actions que son ami, il est resté vivant 1 an en plus. 1 an en plus. Celui qui raconte le hadith Talha ibn Ubaydillah, il dit, je les ai vus, les deux personnes qui sont mortes, je les ai vus dans mon sommeil. Alors ils étaient devant la porte de paradis. Tout d'un coup la porte s'ouvre. Il appelle celui qui est mort le dernier, celui qui fait moins d'actions que l'autre. La porte se ferme, après s'ouvre, l'ange appelle celui qui est mort martyr. Et après, il ferme la porte, un temps, on ouvre la porte, et il dit à celui qui rêve, c'est-à-dire Talha ibn Ubaydillah, toi, ce n'est pas ton heure. Il se réveille, commence à dire ce rêve, il le parle aux gens, jusqu'il est arrivé aux oreilles du prophète sallallahu alayhi wa sallam. On va voir qu'est-ce qui va se passer avec ce rêve-là. إذا غنغدا نتيجو غاز أو ثنانية غازن وسين زيج نتمدينت وسين زيج نتمدينت وسرمن قلنا هذيج ودفن الإسلام قلنا هذيج. لكن يجد زاكسن يريد تجتهد بزاف، يريد تجتهد يعني كتازي ونغني قيام الليل، الجهاد، الصدقات إلى غير ذلك، حتى أنه يموت شهيد، يموت المعركة. أم دوكرين سيريت قنشعة يعني الفرائض شي حاجة النوافل القليل يقيم عام، يدى عام ثم يموت عام، زني جرس عام. وني راوي الحديث طلحة يلدي زريخسن قناث قسير جاينس يتص زريخسن قلمانان انك زريخسن زاس نتواصن الجنة. الملك يعظم صواصن الجنة وني كلفن صواصني إرا غادي وني موتنا نقارو وني راه تقل العمل ني شي حاجة ذو قليل. انك تبلع ثواص عاود يازبيط يفض الملك إرا غادي وني قموتن شاهد غاز ويسناي. انك شي حاجة عاود يبلع ثواص ثم عاود يازم يدور دي الناس شك عاد ذور يفاقد يدش يبدا السوارة قيودان تعود سنتير جاي حتى يثوض غير الرسول صلى الله عليه وسلم استعجبن. فعجبوا لذلك فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم وحدثوه الحديث فقال من أي ذلك تعجبون؟ فقالوا يا رسول الله هذا كان أشد الرجلين اجتهادا ثم استشهد ودخل هذا الآخر الجنة قبله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أليس قد مكث هذا بعده سنة؟ قالوا بلى. قال وأدرك رمضان فصام وصلى كذا وكذا من سجدة في السنة؟ قالوا بلى. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فما بينهما أبعد مما بين السماء والأرض. والحديث أخرجه ابن ماجه في سننه وكذلك الشيخ الألباني صححه في السلسلة الصحيحة المجلد السادس. إذن هنايا هادو جوج الإخوة اللي سلموا وشافهم طلحة في المنام وصل الخبر الرسول صلى الله عليه وسلم وقال لهم الرسول صلى الله عليه وسلم علاش مالكم شما العجب اللي فيها؟ قالوا يا رسول الله هذا مات شاهد وكان كيقوم بالأعمال أكثر من آخر، كيفاش هذا دخل قبل منه؟ كيفاش هذا اللي عنده العمل قليل اسبق اللي مات شاهد؟ قال لهم الرسول صلى الله عليه وسلم هذا اللي عاش عام ماشي درك واحد رمضان زيادة على الآخر؟ قالوا له بلى. قال له ماشي هذا
درك رمضان وصلى بعض الصلوات وبعض السجود أكثر من ياخر؟ قال له بلى. قال له وهذا الفرق بينه وبين الأرض والسماء. الله أكبر. لأن هذا اللي بقى عام بقى في الامتحان عام، امتحنه الله عز وجل، هذا ما تشاهد نعم، لكن هذا امتحن بقى عام، هو كيدابز مع إبليس ولو ديك العبادة غير الفرائض، ومع ذلك يقول الرسول. فلذلك هذا راه عنده رمضان زايد على الآخر، وهذا عنده سجدات وصلوات نتاع العام أكثر من الآخر، فهذا الفرق بينهم أكثر من الأرض بين السماء. هذا اللي كنفهمو الآن إلى طول لك الله عز وجل في العمر وفي طاعته. نعم. إذن داني تيغانو أن الرسول صلى الله عليه وسلم إذا سنان مناينين الناس ميخفي يستعجب من دني ما المشكل؟ الناس يا رسول الله وانتي إلا اجتهد كتازو ونموتنا نقارو وزيادة يموت شاهد، فكيفاش وني راه غاس العمل ذو قليل ويموت شي شاهد يزوار سي ونغني؟ كيفاش بغيت تيقا الناس الرسول صلى الله عليه وسلم وني كيموت ندا نقارو يعيش عام ناسيه ماشي حاصل تخيش نهار رمضان يزومش نهار رمضان زيادة خو نغني ناسيه. الناس ماشي يزود شن زرجيتين كتازكي ونغني سجد شن سجدات كتازي ونغني شن الركوع كتازي ونغني شن الصيام كتازي ونغني ناسيه. الناس واقع الفرق جار نوانيتي ونغني الفرق اني جان تموت دو جنة ما غالي انه وانيتي يعيش عام وعام امتحنت الله عز وجل عام يقيم كي الزرجيتين ناس يقيم كي التوحيد ناس يقيم كي الصيام ناس حاضي الصيام زايد خناني ذا غير تفهم النعمة أنه يشاكى بالنعمة حاصل دخل عام وانيتي نار رمضان ونغني موثن وثزوم منشي قوانيتي موت شاهد يموت المعركة وإلى غاس الأعمال كتازي ونغني، ومع ذلك ومي وانيتي عام ويقيم الإسلام يقيم التوحيد يقيم العقيدة ويزوج زوجة كتازي ونغني يزوارس الجنة. Alors on voit bien que ces deux personnes, celui qui est mort martyr, il est rentré au paradis après l'autre, qui faisait moins d'actions. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il leur dit pourquoi, qu'est-ce qu'il y a d'étonnant dans l'affaire? Il dit, oh le prophète, celui-là il est mort martyr. Il faisait plus d'actions que l'autre. Comment l'autre il est rentré avant lui au paradis? Et le prophète il leur dit, est-ce que celui-là n'a pas jeûné un ramadan en plus? Jeûné un ramadan en plus? Ils ont dit oui. Ils disent qu'il n'a pas prié des prières plus que l'autre? Oui. Est-ce qu'il ne s'est pas prosterné des prosternations plus que l'autre? Oui. Il dit alors, la distance qu'il y a entre ces deux-là, c'est la distance qu'il y a donc entre la terre et le ciel. Pourquoi? Parce que celui-là, il a vécu 1 an de l'examen. Il a vécu encore 1 an de combattre Iblis. Il a vécu encore 1 an. Il a fait plus de ramadan que l'autre. Il a fait plus de prières que l'autre. Il a fait plus de sujud que l'autre. Alors là, on comprend. Qu'est-ce que ça veut dire? Que tu es encore vivant. Et que tu vas, Inch'Allah, de jeûner ce ramadan. Et à arrêter de faire, de pornicher, de pleurer, on ne prie pas le tarawih dans la mosquée. Ça, c'est de la futilité. نعم. أكتفي بهذا القدر إن شاء الله. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام.